والبرغه وكل شيء، كلشي داكشي قالك جبناه من فاس ومن كازا. وكيعترف هنا قالك هادو هما اللي كيلبسوا بنات بلادنا في l'émission في التلفازه وكيبانوا بهم. سمعوا مزيان، علاش كتلبسوا لباسنا وتسبونا؟ سمعوا هذاك الجزائري اش قال لي، قال لي الجلابه بقى فيها ريحه المغرب. يا الجزائرية لابسه جلابيتنا فيها ريحه المغرب، وقفطاننا وحويجاتنا والجبادور ديالنا والبدعيه ديالنا فيها ريحه المغرب، وكتخرجي تسبينا في التواصل الاجتماعي. ما حشمتيش لابسه حوايجنا وتسبينا؟ هذه كيما اللي وريتك. هذه pochette couleur. هذه pochette البلغه تاعها هذه. الله يبارك. المغرب، وريلو وريلو. ديال المغرب. اقلبها اقلبها اقلبها، هذه تاع المروك، حاجة شابه مطروزه فوضيله. تاع المغرب، تاع المغرب، تاع المغرب، تاع ماليها. كاين ال vert، كاين ال noir، كاين grenat، كاين الباش، فيهم. الله يبارك. كاين اللي يبغوا les accessoires صغار. هادو تاع يلبسوهم. باش هادو des fois يكونوا مفقودين، حنا رانا جبناهم حضرناهم. مش مشكل. كي تضرب قفطان نضربوا كاع بالصواب. الله خويا. جاب سلعه الشابة تاع المغرب دي خطره، السلعة كاع زوينة، كاع مزيانه، كاع ما عندنا واش نقولوا فيها، باهيه باهيه بزاف بزاف. قفطان plissé سقساونا عليه. اه خويا قوة، الله يبارك. قلنا بلي مزيان، قلنا المغرب السلعة كاع الله يبارك. خويا شريكي شريكي، الله يبارك، متهلي متهلي، السلعة قوة قوة هذا قوة. عندنا الله فيه يبارك. les couleurs فوضيل. يا خويا ما شاء جبت منوك من اللي زادوا وصاوني عليه، جبت لهم. السلعة حبه قليله، قلنا كما المرة قلنا السلعة تاع صح، سلعه تاع صح. فوضيل، نبداو من نبغى نشوف. نبداو من جات حنا كاع شباب، الله يبارك، كيما انت شباب. الله يحفظك خويا. الموضوع المغربي تاع المروك. ديال المغرب. فيه ستة les couleurs. الله يبارك، les tailles فيه و les couleurs. les tailles و les couleurs. les tailles و les couleurs يا اختي. مخدوم بالطرز هنا في الصدر ومخدوم هنا من الطرز هذا. نشوف يعني وري لهم في، الله يبارك. هذه فيه مخدوم. هذو كاع عند خونا يوسف في بازار حمزة خميس مليانة، بلا ما نوصوكم، commentaire، partage، وادعونا ربي. هذه بدعية حاجة شابه. هذه بدعية تاع المغرب. هذه شوف. السلعة اللي جابها خونا يوسف هذه خاطر كاع ديال كازا، كاع ديال المغرب، كاع ديال فاس، كاع ديال هذه المكناس. فيها ستة les couleurs وفيها les tailles ثاني. فيها les tailles، فيها les couleurs، وهذا جابادور هذا. هذا design واحد اخر، هذا موديل هذا كيشت. جابادور تاع الفاس، حاجة شابه، هذيك مخدوم بالفتله، شوف فيه. الله يبارك، نشوف نوريه في كامل. سروالو مخدوم فوضيل هذا. مطروز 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 في les côtés وفي السروال من تحت. هذا شابه قوة قوة bien fini، هذا تاع العادة هذو وامكم. بدعية. هذه عباءه ولا بدعية ولا كيف نعيطوا لها؟ هذه بدعية خفيفة تاع المغرب، حاجة شابه. الله يبارك، tissu تاعها شباب، نشوف فيه tissu تاعها ما شاء الله. هذه هذا فيها les couleurs فوضيل. يا خويا شو ال tissu، ال tissu هذا ما شاء الله هم. فوضيل، pochette تاعو راهي كاينه، هايدي اللي تحب تدي بال pochette هي كاينه، pochette هاي البلغه تاعها هايدي مغربية هاي. هذا الموديل يا اختي، شوفي الله يبارك، شوفي الله يبارك، الله يبارك، خدمة خدمة bien finie. هايدي فوضيل، pochette تاعها هايدي. الله يبارك. اقرا المغرب هايدي. هذا ما نشوفوش. هذا مغربي ثاني، حاجة شابه تاع تصدير. هذا ديال المغرب راه chargé هذا، الله يبارك. 400 برك. هذا 2 ملايين و400 برك اختي، ماشي بزاف. ماشي 38 وماشي 36. Yes، الله يبارك، حاجة شابه حاجة شابه حاجة شابه. فوضيل، كاين هذا بابيون، شوفي. هذا style فراشه. هادي فوضيل بابيون، حاجة شابه. شي باهي والله، شي هذا باهي. شي باهي، مزيان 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 ياسر، الله يبارك. 500. جلابه حاجة شابه هذه تاع المغرب. الله يبارك. 450 برك. حاجة في ال qualité، في الشباب، في الزوين، في الزين، في الباهي، في كلش، الله يبارك. 450 برك. 450 أختي. موضة شو عجبك. هذا ثاني ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك، évasé شباب، qualité، tissu. حاجة شابه. الله يبارك. نروحوا دوكا البدعية تاع المغرب. ورينا ورينا ورينا. البدعية. شوف نجيبوا لهم هذا، نشوفوا هذا خو هذاك اللي شفناه دركا. معليش، هذا فيه 8 les couleurs. هذا قال لك فيه 8 couleurs، 8 les couleurs، حاضر من الغاية. هذا جابادور، شوف. هذا design واحد اخر، حنا غير هذا الموديل اللي تبدلوا غير الطرز هذا، les couleurs اللي تبدلوا. جابادور حاجة شابه مخدوم ب les poches. الله يبارك، هذا بيه اللي جاب. هاوليك سروالو. هكا كل ما تنوع كل ما مليح خويا، كل ما تنوع. كاين هذه. كل ما عندنا هضره مع المشتري. بدعية في المليفه، حاجة شابه هذيك، شوف. هذه في المليفه اختي، قال لك بدعية في المليفه مخدومة ومطروزه، مطروزه هذه. هذه فتله هذه ستة les couleurs. هذه six couleurs، ستة الوان، يبارك. شوف شوف مطروزه. شوف الله يبارك في المخدومه، شوف هذه اللي يقابلوا بهم في التلفزيون كامل، كيجيبهم تاع l'émission كامل. يا خويا شوف هاي. هذو شفتهم انا اللي يجيبهم في الاذاعة، يقابلوا بهم تاع المناسبات، يجيبوا هذو هما اختي. هذه هي تاع صح، ماشي تاع قسمه. عند خونا يوسف القفطان في خميس مليانة بازار حمزة. هذه مليفه ثاني. Partagez، commentez، هذه في المليفه. شو المليفه خويا؟ هذه فيها les couleurs فوضيل. فيها les شو couleurs. الخدمة في اليد هذه، شوف. هذه شو نورها كامل، بغيت نديرها خدمة حاجة شابه، شوف. حاجة تاع فاس ومكناس. فاس ومكناس يا حبيبي. ايه يا اعز الناس. عليك. الله يبارك الله يبارك. شو الخدمة فوضيل. شريكي راك متهلي، راك متهلي. فيها ستة les couleurs. هذه six couleurs اختي، زيد شريكي، زيد زيد. les couleurs هم هنا. هم كاع هم les couleurs هم هنا كاع disponibles. حنا هي السلعة حاضره حاضره. ال bleu roi، فيها ال blanc، فيها ال vert، فيها ال noir، فيها ال bleu nuit. حنا السلعة كاع حاضره، حنا ما نهضروش برك، حنا كي نهضروا السلعة راهي كاينه. ها les couleurs كامل، ها كامل les couleurs. وضيع زيد شريكي. تاع المروك، حاجة جديدة كامل تاع السنه. شو صدرها؟ ايه، راه design يفهم على design، الله يبارك. فوض موضة تاع العيد. يا خونا يوسف، اللي يعيد كل يوم يعيد اللي يعيد. فوضي، الجلابات مازالوا كاينين، جلابات امي. وري لهم، وري لهم، وري لهم شريكي، وري لهم، ما تبقى لهمش. جلابات مازالوا كاينين. très bien عليك ولي شريكي. اللي voilà شريكي، هاك العب خفيف شريكي، très bien. هاي لك فوضي. هاك يا حبيبي، لعب خفيف شريكي، لعب خفيف. القفطان يبقى. جلابه ب 450 هاي. جلابه مغربية اصيلة d'origine، originale، ريحه المغرب مازالت فيها، الله يبارك. les couleurs اللي فيها كاع، الله يبارك. ومرحبا. couleur ات فيهم يهبلوا. ومرحبا بكم. عندنا السلعه، كاينه السلعه، كاينه السلعه، مرحبا بكم. ومازال نزيدوا نجيب لكم جديد ان شاء الله. بارطاجونا.